السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ طيبين؟ منورين؟ الحمد لله. تحياتي سيدي وسيداتي، مرحبا حدا سونسيدو الموت عليكم. اليوم نحضر خبز الشعير. خبز الشعير، واش نحكي لك واش نخلي لك في ال goût. Bon، نسحقوا 3 مغارف زيت زيتون، نسحقوا الشعير يكون حرش، ونسحقوا الشعير يكون رطب. هذا 2 كيلات وهذا كيلة. هذا دائما الحرش دائما يجي نص تاع رطب، سما هذا درنا 2 كيلات، هذا نديرو كيلة. Bon، نسحقوا مغرف خميره تاع الخبز، مغرف سكر، نسحقوا هذوما حبة حلاوة ولا سين، واش تحبوا ديروا له نتوما واش تحبوا، ونسحقوا الملح ونسحقوا ماء دافي. نبداو على بركة الله، نديرو الرطب تاعنا تاع الشعير ونديرو الحرش، نخلطوهم مليح. نديرو الخميرة تاع الخبز، نديرو السكر، نديرو حرابش تاوعنا يا وليدي، سين وجوج جلجلان، نديرو الملح، كلش ناشف في ناشف، ونخلطو. سيدي وسيداتي، نديرو زيت الزيتون تاعنا 3 مغارف. لو حاب يديرو بالزيت يديرو بالزيت، سواء بزيت الزيتون يجي بنين. 3 مغارف زيت الزيتون. بعد ما درنا زيت الزيتون نديرو الماء بالتدريج ونخلطو. بعد ما عجناه نديرو له شويه ماء هكا من الفوق باش ما ينشفش، ونغطيوه سيدي وسيداتي ونخليوه يخمر. خليوه يخمر واحد 20 دقيقة. سيدي وسيداتي، بعد ما خمر خبز الشعير تاعنا نديرو يدنا هكا في الماء ونقرصوه على 4. بعد ما بوليناه نخبزوه غير بالعقل خاطر شوية يتكسر. حطوه فوق، تحبي ديري لحرش ولا رطب كيما حبيتي، خبزي غير بالعقل خاطر يتكسر. بعد ما خبزناها سيدي وسيداتي نردوها ونحطوها في سنيوة. اللي حاب يطيبو في الطاجين يطيبو في الطاجين normal، ولا في الكوشه كيما حبيتو. سيدي وسيداتي، احنا صبنا الكوشه محكومه، درناها في الطاجين. بعد ما طاب من الجهة الأخرى سيدي وسيداتي عاودنا قلبناه. سيدي وسيداتي، كي تقلبوه ساعفوه خاش يتفتت، اسمع غير بالعقل، كاش حاجة ولا طبسي ولا وقلبو. سيدي وسيداتي، ها هو خبز الشعير تاعنا بعد ما طاب قانون. هذا تاع قهوة حليب، تاع قهوة حليبي، ودي هذا تاع البن، طاس البن. هذا ولا غير صحي و fort وبالزوت، جربوه والله ما تندموا. الله يبارك، شوية صعيب في الخدمة تاعو بصح ولا غير بنة ماشي في الندامة. هذا مع طاس البن يا ودي تضرب شبعة شبوعي يا وليدي بالطبع. جربوه والله ما تندموا. ديروا j'aime و abonner وحركة ال explore ونموت عليكم.